يصبغها. هنا ابو باقر جاي يصبغ. طلعنا. عاش ايدك ابو باقر. نحن القفص من هنا زيغات. السلام عليكم شباب. هسه كملت الظهر لهذول جيراننا، عندهم شوية قلاقيل هواية، فسويت هذا من هيجي، هذا من هيجي، ربطته بالقديم، هذا من هنا خلي تشينكو فوقاه خلي كتب بلاويت. السلام عليكم. هنا كملت الظهر، بقى بس اشيل الخشب والتقسيم. هذا الظهر والوجه.